في هذا الفيديو بغيت نهضر معاك انت اللي كدير الخاطر لبنادم وانت كتبقى بلا خاطر، وانت هي اللي كديري الخاطر لبنادم وانت كتبقاي بلا خاطر. نتوما كاملين غنجمعكم في هذا الفيديو وغنهضر معاكم دقة واحدة. شنو المشكل اللي كيخليك دير الخاطر لبنادم؟ حاجة وحدة اللي غنكونوا فاهمين عليها، وهي انك كتخاف تخسر هذاك الشخص اللي كيطلب منك هذاك الشيء اللي ما كتقدرش تعطيه، اللي ما كتقدرش تعطيه ليه، وكتخاف لا تخسرو. ماشي هكا، ما تحاولش تفكر بزاف. عندنا واحد الجانب في العقل تيبقى يرسل لك الاشارات السلبية بزاف، تيبقى يقول لك لا، بحال هكا، بحال هكا كتبقى، بحال هكا غتقرا، لا راه غتخسرو، راه هو اللي عندك، راه هو الوحيد. واش هو المركز الدنيا ولا هو اللي كيدور الكرة الأرضية؟ استغفر الله العظيم. تفكرش هكا، ما تفكرش جوج مرات. مثلا جا عندك بنادم قال لك واش عشيري مزيان هانية، اعطيني هذاك التيشورت راه بغيت نلبس غدا غادي لواحد الخنيس. ما بغيتيش تعطيها لي، قول لي لا ما نقدرش نعطيها لك، ويلي عزيز عليا ديك التيشورطه. تقدر تقولها لي بطريقة زوينة، ويلي انت مشيتي لديك التيشورطه اللي انا حوايجي ما كنقدرش نعطيهم اخي، بحال هكا مثلا انا حوايجي ما كنقدرش نعطيهم اخي، ويلي انا حوايجي ما عطيتهم حتى لخويا نعطيهم لك انت صاحبي، ويلي يا صاحبي يلا نضربوا شي bricole كدا ونصرفوا نمشيو، فهمتي؟ تحشي لي الهضرة متحدف. علاش انت اللي تكون مسيطر، هو اللي يخاف لي يخسرك، فهمتي؟ حيت بنادم فاش كيجي كيطلب منك واحد اللعيبة ما كيجيش خايف، ما جايش على ود شي حاجة غيخسرها ولا جاي مقصدك، فهمتي؟ حيت انت هذاك اللي غيجي يطلب منك شي حاجة بدون سابق انذار ولا شي لعيبة، راه تيعتبرك تحت منه، راه ما كيشوفكش انت الفوق، حيت كنتي الفوق غيبقى يحشم منك ما يقدرش يقولها لك، ما يقدرش. لا انت تقدر تقول لا، تقدر تتحكم في اي حاجة ديالك، حيت انت اللي عايش، انت اللي كيدور فيك الدم، وانت اللي عندك واحد الوقت خاصك تعيشو، فهمتي؟ ما تخسرش الوقت ديالك بسبب شي حاجة اللي تافهة وغتخصها تعكر لك المزاج ديالك. كان معكم صلاح، هادو هما السوشيال ميديا ديالي، تنحط فيديوهات واعرين وكنفهم في كل شيء الا التفاهة. تهلاو.